دعاء لأهلي وذوي المتوفي المرحوم الحاج حسني عبد الرحمن عثامنة أبو عدنان من باقة الغربية، غفر الله له ورحمه وأسكنه فسيح جناته. اللهم ثقل موازينهم، اللهم ثقل موازينهم، اللهم ثقل موازينهم، اللهم أعظم أجورهم، اللهم أعظم أجورهم وثبت على الصراط أقدامهم. اللهم ألهم أهله وذويه الصبر والسلوان. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرزق فقيدهم الجنة بلا حساب ولا سابقة عذاب، وأسأل الله أن يربط على قلوبهم ويثلج صدورهم ويجمع بينهم في جنات النعيم. اللهم عوض على أهله الخير وارزقهم من حيث لا يحتسبون. اللهم إني أسألك العفو والعافية لهم في دينهم ودنياهم وأهلهم ومالهم. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، وأعوذ بعظمتك اللهم أن يغتالوا من تحتهم.